باعوا براء تخيط بإيديناتها، الله يرضى عليك، خيطي خيطي. طبعا نصها غلط، مو بعدين يتفلسفون يقولون ما تعرف. اي ما اعرف اخيط، شو اسوي؟ الله يرحمك يا يمه، هي كانت تخيط لنا ملابسنا. هاي واحدة من مراحل 30، دخول 30، انه انت تبلشين تخيطين لنفسك، تتعجزين تروحين خياط، تبلشين تسدين الأضوية وراك، ما تعلين التلفزيون، ما تعلين الأغاني. مثل هسه احنا سادين التلفزيون قاعدين صنطة. توحد. والله تشربين مي زايد على مود انه تقولين ادير بالي على صحتي. شنو بعد هماتين؟ تطفين الأضوية وراك. اي تبطلين تطلعين من البيت الا على قد الشغل وترجعين، يعني طلعات طبات ماكو. انا اصلا ما اعرف شكل المطعم شلون صاير. تمشين خطوتين تدورين على مكان تقعدين فيه. ها من اصلي واقوم بعد الركعة يصير عندي دوخه فجأة. استغفر الله يا ربي. اوه ها مثلا هاي الشكوى الزايدة. هاي.